ليش أغلب الناس ما بتحب تشوف حدا مبسوط؟ إذا شافوا واحد هو ومرته مبسوطين بيقولوا أكيد ساحرته لحتى ماشي وراها مثل ما بدها. إذا طلع الواحد سيران مع عيلته وأولاده بيقولوا إيه مصاري كتيرة، من يومين طلبنا منه مصاري ما أعطانا وقال ما معه. بينت المصاري ليك وعمية سيران. يعني إذا طلع الواحد ورفه عن نفسه بصير معه مصاري كتير. وإذا واحد اشترى سيارة وبتلاقيه مشتريها بالتقسيط بس ما حدا بيعرف إنه بالتقسيط وما بيصدقوا إنه بالتقسيط، لو تحلف لهم على مصحف الله ما بيصدقوك. بيقولوا العمى امبارح كان يشكي الطفر وما في يومين ثلاثة بيعمل حادث وبتتكسر السيارة من عيونهم. وإذا واحدة انخطبت لواحد منيح وابن حلال ومعه مصاري وبن عالم وناس بيقولوا أكيد بتعرفوا أكيد كانت عاملة علاقة معه هالملعونة. إذا شي وحدة نجحت بمعدل عالي بيقولوا أكيد غش أو دافعة مصاري لشي مسؤول ونجحها. وإذا وحدة رسبت بيقولوا خرج الله لئيمة ما كانت تفتح كتاب. يعني على الحالتين مو خالصين. إذا شافوا اتنين مبسوطين وماسكين إيدين بعض بالشارع بقولوا الله يلعن تربايتكم. طيب ليش حكمتوا عليهم بلكي خاطبين أو متزوجين؟ إذا متجوزين ومسكوا أيدين بعض وبيعرفوا إنهم متجوزين بيقولوا العمى ما قال حياهم. وإذا وحدة بتحكي تلفون بالشارع بيقولوا أبصر مع مين عم تحكي. وإذا في اتنين متجوزين وصار لهم كم سنة ما بيجيبوا أولاد دغري بحط اللوم على المرة بيقولوا العطل منها. ليش صابر عليها؟ ليش لهلأ ما تجوز عليها؟ إذا هو راضي ومبسوط لو بده يتجوز كان يتجوز، ويمكن يكون العطل منه مشان هيك صابر عليها، أو بالأحرى هي صابرة عليه على أمل إنه يخلفوا بيوم من الأيام. والله كريم أحيانا بعد 18 سنة بخلفوا بجيبوا، يعني بتصير والله يرزق كل مشتهي. وإذا الوحدة خلفت بنات كمان ما بتخلص بيقولوا ما بتجيب غير بنات وخلفتها بنات. ولا تستغربوا في ناس كتير جاهلة بهالأمور لسه بيفكروا إنه البنت والولد من المرأة. هالشي كله بإيد رب العالمين. افهموا يا ناس، افهموا يا عالم يلي ما بيعرف هالشي، إنه هالشي كله من رب العالمين. الولد والبنت أولا من رب العالمين.